السلام عليكم ورحمة الله ومرحبا بكم معايا في قناتي وقناتكم شهوات مع أزهار. كنتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير ويلقاكم هذا الفيديو في أحسن الأحوال يا رب. المهم طليت عليكم في هذا الفيديو واخا غبرت غبرة، ولكن جيت باش نبارك لكم العواشر. المهم بالنسبة لهذا الفيديو هذا ما غاديش نشارك معكم الوصفة ديال الشباكية، حيت فايت اللي شاركتها معكم في القناة جوج ديال المرات. فقط غادي نعطيكم يعني بعض النصائح اللي يقدروا يفيدوكم وحتى غادي نشارك معكم بعض الطرق ديال التشباك ديال الشباكيه. يعني بزاف ديال الناس مازال ما كيعرفوش كيفاش يشبكوا الشباكيه. غادي نشارك معكم واحد الطرق سهله بزاف وبالعرض البطيء، يعني غادي تفهموها 100% الا تبعتوا الفيديو. كيف شفتوا معايا بالنسبه للشباكيه كنطلقوها بهذه الطريقه هذه، يعني ما تكونش غليظه بزاف وما تكونش عاوتاني رقيقه بزاف حتى تبدا تهرس لينا فاش نكونوا كنعسلوها. يعني خاصها تجي ما بين وبين. هانتوما نحاول باش نوريكم السمك ديالها كيفاش خاصها تكون. واول حاجه كيف شفتوا في البدايه ديال الفيديو ضروري كنورقوا العجينه، يعني من بعد ما كنعجنوا الشباكيه وكنقسموها الكويرات كنورقوها كنطويوها على شكل مسمنه بحال الشكل ديال المسمنه، ونديروها في بلاستيكه ونخليوها ترتاح 10 ديال الدقائق عاد باش ندوزو نطلقوها ونشكلوها. هنا تقدروا تطلقوا بالمدلك اولا تستعنوا بالماكينه، يعني بالاله ديال التطليق ديال الشباكيه الا كانت متوفره عندكم. انا هنا استعملت الاله، ولكن حتى المدلك راه قاضي الغرض، يعني كنبقاو كنطلقوها غير بالمدلك واخا غادي تاخذ لينا شويه الوقت، ولكن يعني بالنسبه اللي ما عندوش الماكينه راه حتى المدلك راه يعني راه غادي يقضي الغرض. هنا اول طريقه غادي نشارك معكم واللي هي معتمده عندي، هذه انا اللي كنخدم دائما، هي الطريقه هذه. هي كنهزو شريط وكنخطيو واحد ونهزو واحد، كيجيونا ثلاثه، وفي الجهه اللور كيجيو جوج ديال الاشرطه. كنبركو على دوك جوج رويصات، يعني كنقرصوهم صافي وكنهزو الشريط ونطويوه، ماشي كنهزوه ونحطوه كما هو، ولكن كنقلبوه. ها نتوما كيف كتشوفوا، وكذلك حتى الشريط الاخر حتى هو كنهزوه ونقلبوه على الجوج الاخرين. الفيديو راه موضح وشارح راسو، يعني الطريقه مبسطه وسهله بزاف بزاف. ما نبغيش شي وحده تجي من بعد تقول لي راه ما عرفتش نشكل الشباكيه. صافي كتجينا هذاك واحد الشريط طالع الفوق كنجبدوه ونديروه في الجنب، وكنخليوها كنحصلوا عليها بهذا الشكل هذا. اما كنخليوها هكا اولا كنقرصوا دوك الجنيبات وباش كتعطينا هكا داك الشكل ديال الوريضه. ها انتم كيف غادي تشوفوا انا هكا كندير ليها، يعني كنقرص ليها دوك الجنيبات. نتوما بغيتو تخليوها هكا مفتوحه كتخليوها. بالنسبه لديك الجراره اللي شفتوا معايا باش قطعت هذيك، يعني راه كتنفع وراه متوفره دابا في الاسواق وفي المحلات اللي كيبيعوا دوك لوازم ديال الحلويات، متوفره يعني وثمن مناسب. وكتبقى انا هذه راه سنين وهي عندي ومازال هي حيدت لي هذاك اليد صافي، وكنخدم بها كتراسي مزيان وكتجي الشباكيه كامله قياس واحد. كتهنيكم من داك الحساب وداك. هانتوما عاودت معكم نفس الطريقه. انا دابا هاد الطريقه اللي وريتكم دابا الاولى هي اللي عندي معتمده الصراحه. هنا غادي نشارك معكم عاود تشبيكه واحده اخرى وهي محطوطه هكا فوق الطابله. كنهزو جوج كنطوهم على جوج، كيبقى لينا واحد، حيت ديك القطعه كتقطع لينا 5 ديال الاشرطه. كنهزو داك الشريط اللي بقى لينا كنقلبوه حتى هو عليهم، وكنطويو دوك لودينات بجوج كنقرصوهم كنبركو عليهم باش ما تفتحش لينا فاش نكونوا كنقليو. وكيتشكل لينا واحد الفتحه كندخلوا الاصبع ديالنا فيها صافي، وكنقلبوا الشباكيه كامله صافي. دابا راه هي مشكله، شفتوا هذه كتعطينا نفس الشكل ديال الاولى غير الطريقه مختلفه. ها نتوما دابا يا اما كنخليوها هكا، اللي بغى يخليها هكا كتجي طويله، اولا كتقرصوا دوك الجنيبات بحال كتجمعوها، يعني كتجي هكا وريضه صافي. يعني هادو جوج طرق كيعطيونا نفس الشكل، ويعني بخمسه ديال الاخر بخمسه ديال الاشرطه. غادي نوري لكم حتى بالجراره يعني العاديه اللي ما عندهاش ديك القطاعه هذيك، نوريكم شحال خصكم تحسبوا باش تقطعوا وتحصلوا على 5 ديال الاشرطه. ومازال ان شاء الله غادي نشارك معكم طريقه ديال 6 ديال الاشرطه وديال 4 في هذا الفيديو نيت. المهم ها نتوما كيف كتشوفوا هنا غادي نشارك معكم ديال 6. كنحسبوا 5 والسادس نقطعوا 1 2 3 4 5 والسادس نقطعوا. هذه كتعطينا شريط زايد على الطريقه الاولى.
ولكن حتى هي راه ساهله. وهاد التشبيكه هذه كيعتمدوها الناس في المحلات يعني اللي كيبيعوا الشباكيه، حيت كيخدموا يعني بهاد الطريقه هذه، حيت كيشكلوا واحد الكميه كبيره في النهار، وهذه كتساعدهم يعني كيزربوا عليها دغيا دغيا، ما كيبقاوش عاد كيقلبوا ولا شي حاجه، كتجي ساهله. يعني هاد الطريقه هذه معتمده عند الناس اللي كيخدموا الشباكيه في المحلات. صافي، وكيف كتشوفوا معايا هذه كتعطينا اشرطه كبيره، يعني بزاف ديال التلويات، بزاف ديال الدورات، حيت كاين شريط زايد. غادي نعاود معكم واحده اخرى. كنديروا جوج فوق جوج، ما كنطويوش. هنا كنوضح لكم بلي ما كنطويوش جوج فوق جوج، ولكن كنهزوهم ونحطوهم على جوج الاخرين، وعاود كنهزو دوك الربعه ونحطوهم على جوج التاليين، وكنقلبوا داك الشريط كامل وكنفتحوا. صافي كنفرقوهم على جوج، كيعطيونا 3 من هذا الجهه و3 من هذا الجهه، وكتجي هذا الشكل هذا. بنفس الطريقه غادي نديروا غير ديال 4، يعني كنحسبوا 3 والرابع نقطعوا. كيجيونا هادو جوج على جوج، الاخرين كانوا 6، هنايا كاين غير 4، جوج على جوج، ونطويوهم، نجيبوا جوج فوق جوج وكنقلبوها ونفتحوها. هذه كتعطينا غير يعني كتجي خفيفه، ما كتجيش هكا عامره، ولكن سهله بزاف. بغيت نقول لكم مبروك عواشركم، ودخل عليكم هذا الشهر المبارك بالصحيحه والسلامه والرزيق وكاع داكشي اللي كتمناو ان شاء الله. انا هذا الفيديو صراحه درته غير باش نطلع عليكم، حيت مده وانا غايبه على القناه، المهم لظروف وهذا، ولكن يعني ما عطانيش خاطري يدخل رمضان بلا ما نبارك لكم العواشر، وطلعت عليكم في هذا الفيديو هذا اللي تقدروا حتى هما تستافدوا منه. يعني كنحاول نعطيكم نصائح هكا بالنسبه للناس اللي مازال ما صوبات الشباكيه، ولا عندها مشكل في التشباك، ولا يعني بعض الاسرار، ولا بعض ماشي اسرار ولكن نصائح اللي يقدروا هكا يفيدوكم وتنجح معكم ان شاء الله الشباكيه. دابا كلشي راه ولا كيبغي يصوب هاد الحليوات هادو وهاد المعسلات في دارو، حيت ساهلين الصراحه، ما فيهمش شي حاجه زعما كثيره ولا شي عذاب، غير شويه ديال الخاطر وصافي، راه غادي تنجح معكم ان شاء الله الوصفه. وكلشي راه مشاركاه معكم في القناه. غادي نخلي لكم ان شاء الله في صندوق الوصف، غادي نخلي لكم المقادير ديال الكيلو ديال الدقيق ديال بالنسبه للشباكيه، وغادي نخلي لكم ايضا الرابط ديال الوصفه ديال الشباكيه. يعني غادي تدخلوا للرابط وغادي تلقاو الفيديو مفصل على الطريقه ديال تحضير الشباكيه بكل شيء ديالها، بالمراحل ديالها كاملين، وراه ناجحه 100%. البنات غير يعني غير توكلوا على الله وجربوها، راه اكيد غادي تجيكم زوينه. هنا كنعاود معكم غير الطرق اللي قبل، يعني هكا بالزربه باش تزيدوا تاكدوا. نتوما غادي تقلوا الفيديو وغادي تشوفوا بشويه عليكم، وانا راه في كل اول يعني تشبيكه راه كنخلي الفيديو هكاك، ما كنزربوش الباقي، كنزربو باش ما يجيش الفيديو طويل. ها نتوما كيف كتشوفوا من بعد ما شكلت الشباكيه كامله، كيف لاحظتوا معايا كتجي قياس واحد، حيت انا اعتمدت على هذيك الجراره هذيك اللي وريتكم ديال البلاستيك هذيك باش كنقطع باش كتجيني قياس واحد. هادوك الطرق الاخرين غير بالنسبه للناس اللي ما عندهمش ديك القطاعه. وصافي هذا ما كان. هانتوما كيف كتشوفوا الشكل ديالها كيجي كامل فحال فحال. وهنا ثاني حاجه بالنسبه للعسل، ضروري ومؤكد يكون ثقيل بزاف، يعني ماشي داك العسل اللي خفيف، ولا خاص ضروري العسل يكون ثقيل باش هكا يشد لينا في الشباكيه وما يهبطش، يعني ما تجيش لينا الشباكيه نعسلوها والغد ليه تصبح ناشفه من العسل كامل كينزل. لا، خص العسل يكون ثقيل بزاف بهذه الطريقه كيف كتشوفوا. هنا راني غير كنزرب الفيديو، داكشي علاش كيبان لكم كيهبط دغيا، اما هو راه يعني العسل ثقيل بزاف، واللون ديالو جا شويه غامق، حيتاش درت ليه واحد العويد ديال القرفه مع اتاي حبوب في كميمصه، وهذا باش كيجي داك اللون هكا شويه غامق. هنا راني بديت كنقلي وكنعسل. هنا كيف كتشوفوا راه كتجي مجعبه وكتجي زوينه، غير هي فاش تكونوا كتعسلوا وديروها في الكسكاس باش تستقطر، غطيوها بواحد البلاستيك باش هكا ما كتنشفش، وصافي كتبقى طريه وزوينه. ايوا صافي هذا ما كان. هانتوما كتشوفوا الشكل ديال الشباكيه كيفاش كيجي. غير هو واحد القضيه واحده اخرى، فاش تكونوا كتعسلوا الشباكيه حاولوا تقسموا العسل ديالكم على جوج. فاش تقليو واحد القليه ديروها في داك الاناء ديال العسل، وفاش تقليو الثانيه ديروها في الاناء الثاني على ما تشرب ديك الاولى على خاطرها، وانتم غاديين فهمتوا.
يعني العسل قسموها على جوج باش هكا كل قليه غادي تاخذ وقت طويل وهي مخشيه وسط العسل. كنظن راكم فهمتوني. ايوا وصافي. المهم هذا هو الشكل ديالها كيف كتشوفوا، كتجي زوينه بزاف وبنينه وكتجي هشيشه بزاف بزاف. والعسل خاصكم تدفوه شي شويه قبل ما تطفيو فيه الشباكيه، باش هكا ملي كتبرد الشباكيه كيبرد فيها داك العسل وكتثبت لكم العسل عليها اكثر. صافي كنظن راني يعني قلت لكم داكشي اللي تفكرت اللي جاني في بالي. وكيف ما قلت لكم غادي نخلي لكم الرابط ديال الشباكيه والرابط كذلك ديال العسل اللي ناجح 100%. وغادي نخلي لكم المقادير ديال كيلو ديال الدقيق ديال الشباكيه. بغيتو ديروا نص كيلو غادي تقسموا المقادير، بغيتو ديروا الضعف غادي تدوبلوا المقادير. خليتكم على خير، تهلاو فريسكم بزاف بزاف وعواشركم مبروكه مره اخرى وبسلامه عليكم.